المغرب لبينا النداء وجئنا بفريق من الدرجة الثالثة فزنا، وفي صدارة المجموعة تأهلنا، فهذا تحذير لأشقائنا، لا تعبثوا معنا فنحن الأسود، وأنتم في قطر اسألوا عنا. المغرب حبيبي، احنا قلنا نمزح معك. كونغو. هو المغرب يا جماعة عنده كام منتخب؟ الزمن زماني والسما مكاني يا السلام عليكم. ايه ده؟ ايه ده؟ المجتمع ده. خلصنا وتأهلنا وجيبوا لنا من؟ هاتوا لي والله المغرب. أجل المغرب أفضل منتخب عربي؟ لا لا، حشا لله، جيبوا والله المغرب. والوعد في ملعب لوسيل، هاتوا لي المغرب، لأنه سيعرف من هو كبير العرب وكبير المنتخبات العربية السعودية. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك. كسرنا عينه السعودي وينه، كسرنا عينه السعودي وينه، كسرنا عينه السعودي وينه، كسرنا عينه. المنتخب السعودي الآن المركز الأول في المجموعة، 6 نقاط صافي لبن. اسمعوا اسمعوا، هلا يا رمانة والحلوة زعلانة، والحلوة زعلانة مين يراضيها. المركز الثاني أخواننا المنتخب المغربي، بارك الله فيك أخويا. فمن هذا المنبر أنا كسعودي أتحدى منتخب المغرب. لن تتأهل إلى الدور القادم إلا بأمر السعودي. ابن مين هذا الولد؟ لن تتأهل إلا بأمر السعودي، ولكن نحن لن ندعكم تتأهلون للدور القادم. نحن راح نختار عمان تتأهل معنا. هاتوا لنا المغرب، هاتوا لنا المغرب، هاتوا لنا المغرب. هاتوا المغرب. قعدوا يقولوا هاتوا، جاي المغربي، جاي هي. يلا. وادي قلت لهم المغرب اهو، ادي قلت لهم المغرب. سكوت سكوت سكوت، جت الملوك ملوك ملوك. قالوا.